ناخذ مداخلة معنا شاعر النصر سلطان أليسيمر. سلطان أخوي يا هلا والله مرحبا فيك. طبعا نقول لك مبروك شاعر النصر, وأكيد النصر يستاهل الفوز اليوم. الله يبارك فيكم, وأنا شاكر لكم على المداخلة لأني أكون موجود معكم الليلة في القمة الكروية, نقدر نسميها اليوم ديربي, نقدر نسميه نهائي, نقدر نسميها متعة. الأكيد أن النصر دائما شمسه تشرق حتى في آخر الليل, يعني فهذا دلالة واضحة أن النصر عادل المسار الصحيح ومن بطولة إلى بطولات قادمة بإذن الله. طبعا الكل كان يتابع المباراة اليوم, والنصر والهلال لهم جماهير في كل الوطن العربي, تحديدا دول الخليج, لأن طبعا نعتبرهم منا وفينا, وأنت كويتي الشاعر سلطان. والله كيف شفت النصر اليوم ومتى جيت من الكويت؟ أنا والله جاي قبل البارح, لكن اليوم والله ما قدرت أحضرها في الملعب. أولا توتر والأعصاب, وأنت عارف أنك على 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 المفترق طرق في النهاية, مع أنك نضامنين إنه في رجال في الملعب وما هو بقصور فيهم, لكن كان حتى اليوم انشغلت عنهم في أكثر من لقاء تلفزيوني في نفس الليلة, لكن بيضوها وما قصروا, أهدنا لهم أبيات الشعر وأهدونا الكوس, وهذه دائم عادة الأبطال يعني يفعلون أكثر مما يتكلمون. الشاعر النصر سلطان أليسيمر. سلطان, بيت الشعر اللي تهديه لنادي النصر بعد كأس ولي العهد تحديدا؟ أنا أهديت لهم في يوم من الأيام أغنية كنتوا حاطينها أنتم قبل شوي, اللي هي أغنية يا عالمي عدا أخوي فهد الكبيسي. هذه كلماتك؟ اليوم كلماتي نعم, لكن ماشي. اليوم أقدر أقول أنه بقول لهم بيتين على الجمهور اللي حضر اليوم من كل مكان. يعني أنا صاير والله في الرياض صار يومين كأني موزع تذاكر, يعني ماني قادر ألحق على الناس اللي جاي من الكويت, اللي جاي من قطر, اللي جاي من الإمارات. ما شاء الله عليك. فالحمد لله يعني ما قصروا, الشكر موصول أولا وآخرا لأخوي الأمير فيصل بن تركي على التسهيلات اللي يعني كل ما كلمت أزعجت, يعني أكثر من مرة أدق عليه وأقول طالبين تذاكر زيادة للجمهور, وأخوي حمود العصيمي رئيس المركز الإعلامي بنادي النصر على تساهله وتجاوبه الدائم معي بالتحديد لتسهيل حضور جماهير النصر اللي جايين من برا, يعني تستاهلون على المملكة تستاهل الطيب. لكن أنا بقول لهم بيتين, بقول لا تلوم الناس في حب النصر, شوف جمهوره يسولف لك وفاه, النصر كالنيل في هيكل مصر لو تشيله ما بقى فيها حياة, فلا حياة بدون النصر, وإن شاء الله النصر دائم مستمر من بطولة إلى بطولة بإذن الله. صح لسانك يا سلطان, وشكرا لك ولتواجدك معنا. أنا وشكرا لك لتواجدك. أشكركم, شكرا يا أخوي. يعطيك العافية سلطان أليسيمر شاعر النصر.